هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد. قررنا انه نسوي دولمة قدة، وهنا قليت الباذنجان والبصل والفلفل. حبايبي اذا تقلونهن طريقتين اكو بيهن، هم الدولمة بساعة تستوي. اذا انه كنتم مسوينها باخر وقت متأخر، مثلا بال11 بال10:30 سويتوها، يعني بساعة بس تقلون ذني بساعة تستوي حبايبي، تخلوها على الطباخ تقريبا نص ساعة تستوي. وهنا قليناهن، وهنا حبايبي بنتي قالت ماما الا اني اقليهن الك، فقلت لها لا ماما خاف انتي ما تقدرين، هم هي خطية مريضة، فقالت لي لا ماما اني هاي الحشوة حضرت لها الكم. وهنا رجعت للسلق، هنا بديت الف بالدولمة. اللهم شافي كل مريض ان شاء الله. وهنا حبايبي ألف بالبصل. وهنا هيك شي كمل عندنا. وحبايبي ان شاء الله اني اليوم بيوم اصور لكم وانشر على القناة ان شاء الله. وهنا أنا حبايبي بديت ألف بالسلق، وهنا أنا السلق غسلته وكملته ألف بيه. حبايبي قلت لكم على الطريقة مال التقلاة مثل مال البصل الفلفل حبايبي، بس الطماطة ما تتقلى ما يصير. وهنا هيك شي كمان عندنا الدولمة. وهنا كملت الدولمة وسهمنا وسهمكم العافية، ولا تنسون لايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل شي جديد. مع ألف سلامة.